بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العلم خزائن، ومفتاحه السؤال. سؤال: من هو مصباح الهدى وسفينة النجاة؟ وأين توجد هذه العبارة؟ يجيب على سؤال هذه الحلقة النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. من كتاب مدينة المعاجز. قال النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وآله: والذي بعثني بالحق نبيا، إن الحسين بن علي في السماوات أعظم مما هو في الأرض، واسمه مكتوب عن يمين العرش. إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة.